الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، فيا لهم من كرام، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أعمال آخر قد سبقت في الخطبة قبل هذا العشر ذبح الأضحية بالإخلاص وصدق النية. وبين نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها، ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. فقد قال عليه الصلاة والسلام: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأضلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض تطيب بها نفسا. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: الصفوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصفوف حسنة. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: من وجد سعة لأن يزحي فلم يزحي فلا يحزر مصلانا. الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. وقال ابن عمر: الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى. وعن علي مثله، وهذا بعض من الفضائل. وتعلموا من العلماء المسائل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه أجمعين وارضى. اللهم عمن هو أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق رفيقه في الغار، وأنيسه أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه،
وعن الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل الأواب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. وعن كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. وعن إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. وعن السعيدين الشهيدين سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. وعن أمهما البتول الزهراء بضعة جسد النبي الكريم العزيزة الغراء سيدتنا فاطمة رضي الله تعالى عنها. وعن عميه المكرمين أبي عمارة سيدنا حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما. وعن الستة الباقية من العشرة المبشرة الكرام البررة. وعن سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المرابطين في فلسطين، وانصر على عدوك وعدوهم. اللهم عليك اليهود، اللهم عليك باليهود. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن عونا ونصيرا. استنصروك يا الله فانصروهم. استنصروك يا الله فانصروهم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بفضلك هذا البلد آمنا مطمئنا، وارفع اللهم مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ووفقنا وأمراءنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل مملكة باكستان باقية قائمة على سنن المصطفى وشعائر الإسلام، واحفظها من الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن، بما شئت وكيف شئت ومن حيث شئت ومن أين شئت، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك ولا ملجأ منك إلا إليك. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأعز وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.